كثير كثير. هذه هون دشمناها لانه ضربة الدبابة فرج طولت علينا اكثر من ضربة. من ورا قناصينا يوم اقتحام الظهرة قتلوا منهم كثير. التأموا وطلع السو. من فوق بس هون في شوية فراغ. ثبت ما طلع يلا. لا بس مو كشف كثير هون. معلش وصلنا. لا خليكم تحت الشباب الباقيين. هذه هون نقطة قناص. السلام عليكم. كل عافية. في كشف على هالنقطة من هون، هالفضاء هاي. هاي المصبنة، هاي الظهرة. هاي قدامك الظهرة فيها جماعتنا، جماعة الأورا. يتحرر كله بس المول، بس المول والمصبنة. ان شاء الله قريب. شوف شوف الدرجة الجوية من هون بيانات. هون الجوية والستاشين تبع الجوية. من هون نربش ما يقدر بالضبط، فجرناها بالظهرة. هربنا لهم دبابة كمان، عطبناها انقطعت. هون دشمنا مشان بيسرع بشكل دائم. تطلع صار تحرك عربات من طلع الوتسع. هون عندك هون فيش تدور للجوية تقريبا. والله في الحارة ابو احمد. هي كلها ضربات داعش يعني. رجعوا شوي، رجعوا. الشباب طلعوا في يعني على الظل تبع الطلارات مشكلة، لا تكثروا زحمة. الله يا دنيا. هذاك المبنى العظم، المبنى هذا فيه المقر العسكري تبعه. ابو محمد شوف فرجيك شبابنا وين راح. يا ابو محمد، شايف مبنى القصر العدلي؟ بيتي بلسه بالضبط. رح نرجع له ان شاء الله. ان شاء الله يا رب ترجع له باذن الله. ان شاء الله بينك فيه محمد ديري العصر. شايف هذا اول محمد ديري صار له سنة وثلاث اشهر بيها. خليه يوقف. وصل لك راسه. بالاضافة لعمليات. لا هيك شفناها، شحلنا قريبا جاي ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الله كريم. ضربناهم من يومين المصر دفعت منا، يعني بفضل رب العالمين. هم الحنين وإلا الأول منزلي. ايوه. وكم منزلي؟ فيها يا ابو احمد فيها. والله لولا اشعر النبي صلى الله عليه وسلم، والله اني احببت لولا ان اهلك اخرجوني منك لما خرجت. والله لما طالعين منا الرجاج مرة يا اخوان. لا يطلع بيك شيء. مين مستلم النقطة؟ هون هي نحن الجيش. في خرائط للشباب من الجيش. شبابنا هون متمركزين بالطلبات العلوية، واخذين الشرطة كلها، ما في ما في هون في الخراعه من هون محل ما بدهم يفوتوا، راصدين الشباب عليها، محل التسلل الاساسي. السلام عليكم. السلام عليكم. هاي هون بيجوا بيتسللوا، هاي الخراقة بيفوتوا منها هون. هذيك برا الخط الثاني يعني يعتبر، لما بيصير شيء هون من جوا راسا الشباب بينتشروا على كمان. الله يعطيكم العافية. الله يجزيكم خير. وحتى كمان في ريستيك فوق. لانه هي بضرب عليها القناص. يوسف. هذا تصور معنا كمان في 46 يوم الاقتحام. نعم.